أنا لست امرأة سيئة. ربنا يعلم إن ده الكلام اللي بقوله لنفسي كل صبح لما بفتح عيني على سقف الأوضة الفاضية. بفتح عيني وبلاقي جنبي نص السرير الواسع فاضي، زي ما بقى من سنة كاملة من يوم ما جوزي راح. اسمي نادية حسين، عندي 38 سنة، أرملة من سنة بالظبط، وساكنة في فيلا كبيرة في حي راقي لوحدي تماماً. الناس من بره بتشوف الفيلا وبتشوف السيارة الفرحة وبتشوف الست الحلوة اللي بتلبس كويس وبتتكلم بأدب وبتقول ما شاء الله عليها، ما بينقصهاش حاجة. الناس دي ما بتشوفش الليل، ما بتشوفش الساعة 1 الفجر لما بكون قاعدة في ضلمة الصالة، ما بتشوفش إزاي بعد الصبح الأول بعد وفاته شديت الستاير لأسبوعين ما فتحتهاش. الناس بتشوف البراويز والتابلوهات والإضاءة الجميلة، ما بتشوفش إن في نص الست أوض مش مكسر عليها باب من سنة. جوزي كريم مات في حادثة سيارة في يوم عادي جداً، كان رايح اجتماع عمل، طريق بيعمله كل يوم، وواحد تاني كان مش شايل باله وجه بشكل غلط وخلصت 17 سنة في لحظة، في ثانية واحدة. ولادي جم في العزا، محمد من كندا وسارة من فرنسا، فضلوا شهر كامل بيدوروا عليا، بيسألوا عليا، بيعملوا كل حاجة ممكن. وبعدين الحياة ادتهم إشارة إنهم يرجعوا، وأنا قلت لهم روحوا، قلت لهم أنا كويسة، روحوا لشغلكم، وهم صدقوني. وأنا كنت بكذب على نفسي قبل ما أكذب عليهم. الحقيقة إني كنت خايفة من الليل، من وأنا بنت صغيرة، من زمان قبل ما اتجوزت. كريم كان عارف ده، كان بيضحك ويقول أنتِ عندك 38 سنة وبتخافي من الظلام زي أطفال، وكنت بضحك معاه وبقول له لو بتفضل جنبي أنا مش بخاف، وكان بيفضل جنبي، وكان الليل بيعدي. دلوقتي مفيش حد بيفضل جنبي، دلوقتي بعد ما بطفي النور بسمع كل حاجة، كل صوت في الجنينة بيوقف قلبي، كل حركة ورا الستاير بتخليني أقوم وأقف في نص الأوضة. نمت الأشهر الأولى بالنور المضوي ومفيش حد عرف. الخدم بييجوا الصبح ويروحوا العصر، أنا بطلبهم كده، ممكن لأني مش عايزة حد يشوف وجهي في الليل، ممكن لأن الليل ده وقت بيبان فيه كل إيه اللي خسرته. وفي يوم جه السواق اللي كان شغال عندي قبل وقال لي إنه مش هيقدر يكمل، أبوه مريض في الصعيد ومحتاج يفضل جنبه. وأنا وقتها حسيت إن نص تقيل نزل على ظهري، لأن أنا مش قادرة أقود السيارة ومش قادرة أعيش من غير حد يودي ويجيب. وطلبت من وكيل التوظيف إنه يجيب لي حد جديد، وجه أحمد. أنا لو كنت عارفة إن الليالي اللي بعده هتعلمني أشياء مش هتعرف تنساها، ما أدري كنت هعمل إيه. ربما كنت هقول مفيش داعي، ربما كنت هفضل قافلة على نفسي أكتر، بس أنا مش عارف، لأن اللي حصل ما كانش في حسباني ولا في حسبانه، وده اللي هحكيه عليك. أحمد جه الصبح الأول بالزي الرسمي، قميص بيض مكوي كويس، بنطلون غامق، حذاء بسيط، واقف قدام باب الفيلا بهدوء، مش فيه خجل ولا فيه غرور، بس فيه حاجة زي الثبات، زي إن الراجل ده وطأ الأرض بجد. سلم عليا بإيده وقال أنا أحمد من قنا، بشتغل سواق من 10 سنين، ربنا يرحم زوجك يا أستاذة. جملة واحدة فيها العزا، مش جملتين، مش ربع ساعة كلام، جملة واحدة صح ومشي. عمره 41 سنة، متجوز من ماجدة، عنده 3 أولاد، الكبير عادل في الثانوي، والأوسط حمدي في الابتدائي، والصغيرة ريم في الحضانة. أهله كلهم في قنا، وهو بيجي القاهرة أسبوعين كل شهر ويرجع أسبوع. معرفتش الكلام ده في يوم واحد، معرفته بالتدريج على مدار شهرين، لأن أحمد مش من النوع اللي بيتكلم عن نفسه، من النوع اللي لو سألته بيجاوب، ولو ما سألتيش بيصمت. وأنا كنت في البداية مش سايلاه بالمرة، حياة السواق مش من شغلتي، في الصبح بوقف وبوديه وبيجي بيها وبيروح، وبقول شكراً وبقفل الباب. بس في يوم رجعت من دكتور الأعصاب، الدكتور اللي بروح له كل شهر من بعد وفاة كريم عشان بيدوني حاجة تساعدني أنام، ودخلت السيارة وكنت تعبانة، مش جسدياً، النوع التاني من التعب اللي مش بيتوصف. وأحمد شال الناحية اللي واقف فيها وبص في المراية وشايف عيوني وما قالش حاجة، وده اللي وقفني، لأن معظم الناس لما بيشوفوا حد تعبان بيقولوا حاجة، خير يا هانم، في إيه، محتاجة حاجة، الكلام اللي بيجي من الإحراج مش من المبالاة.
بس أحمد لبس الموسيقى على راديو هادي، مش كلام، مجرد موسيقى هادية عزفية، وصار بيها بهدوء ووصلني البيت وما قالش حاجة. وأنا طلعت السيارة وقلت له شكراً، وهو كمان ما قالش حاجة. بس في حاجة في عيونه وقتها، حاجة زي أنا شايفك، مش شايفك بالمعنى الغلط، بس شايفك بمعنى أنا موجود، وأنا عارف إنك مش كويسة، وأنا مش هسألك عشان مش من شغلتي، ولكن أنا شايفك. وبعدها بأسبوع لقيت نفسي بسأله: أحمد، أنت عيال بتعمل إيه في الأجازة؟ وانفتح، مش كتير بس انفتح. حكالي عن عادل وإنه بيحب الكورة، وعن ريم الصغيرة اللي لسه ما تكلمش كويس بس بتفهم كل حاجة، وعن الأرض في قنا اللي أبوه سابها ليه وهو مش عارف يشتغل فيها. وحسيت بحاجة مريحة في الكلام ده، مش لأنه كلام جميل بس لأنه حقيقي، مش كلام الصالون اللي معظمه بيتقال عشان يتقال، ده كلام حد شايل ناسه في قلبه. وأنا بدأت أسأل أكتر، مش عشان في حاجة، بس عشان كنت محتاجة أسمع حد بيتكلم عن الحياة بشكل طبيعي. كنت محتاجة أسمع إن في ناس بتصحى الصبح وعندها 3 ابتدائي وبيعمل واجبه، وعندها بنت صغيرة بتحاول تقول جملة كاملة. كنت محتاجة أسمع إن الحياة بتكمل. وأحمد من غير ما يدري كان بيعمل ده. في يوم قال لي: أنت عندك ناس كتير بيحبوك يا أستاذة، شايف كل يوم حد بيجي يسأل عليكي. قلت له: ناس بييجوا عشان الواجب مش عشان اللي جوه. صمت شوية وبعدين قال: فرق كبير. جملة بسيطة مش فيها حكمة كبيرة بس وصلت. وأنا من ساعتها بدأت أشوف أحمد بشكل مختلف، مش كسواق، مش عارفة أوصفه بالظبط، حد بيحس، حد صح. وده كان بداية الحاجة اللي ما توقعتهاش. كانت ليلة الأربعاء في الأسبوع الثالث من شهري الثالث عندي، الساعة 10:03 بالليل. رن التليفون. سمير، الجارة اللي على شمال الفيلا. صوتها كان مختلف، مش الصوت الهادي اللي بتتكلم بيه العادي. قالت: نادية، بصي من الشباك الجانبي دلوقتي. قمت بدقات قلب عالية وبصيت، وشفت ظل شخص واقف عند السور الجانبي للفيلا في الظلام، واقف وبيبص في الفيلا. قلت لها بصوت متكسر: أنا شايفة حاجة. قالت: ده التانية خلال الأسبوع ده، لاحظتيه أنتي؟ لأ، ما لاحظتيش، لأني كنت خايفة أبص من الشباك الليل أصلاً. قفلت التليفون وقعدت في وسط الأوضة، وحسيت بالخوف الحقيقي، مش الخوف من الظلام اللي اتعودت عليه، ده خوف تاني، خوف من حد ممكن يقصدني أنا بالذات. وددت أتصل بمحمد ابني، بس الساعة كانت الفجر عنده في كندا، مش هصحيله. وددت أتصل بأخويا، بس هو هيجي يقلب الدنيا ويقول مش هسيبك لوحدك، وأنا مش عايزة ده، مش عايزة حياتي تبقى عبء على حد. وفجأة اسم أحمد اتكتب في دماغي، بس وقفت ووزنت، ده موظف عندي وأنا طالباه يفضل الليل في البيت وأنا لوحدي. فكرت في إيه الناس هتقول، فكرت في إيه ممكن حد يفتكر، وبعدين فكرت في الشبح اللي شفته في الظلام. واتصلت بأحمد، قلت له: أحمد، معلش أنا عارفة الوقت متأخر، بس في حاجة مخوفتني. وحكت له، ما سألش أسئلة كتيرة، قال لي: أنا قادم. وفي 20 دقيقة كان في الفيلا، دار حوالين السور، دار في الجنينة. شاف آثار على الأرض جنب السور الجانبي، جاني وقال لي بهدوء: في حد كان هنا بس مش موجود دلوقتي، ممكن يكون جيران أو ممكن ما يكونش، المهم ما تقلقيش دلوقتي، محدش قدر يدخل. وبعدين صمت شوية وقال: تعمليني إيه دلوقتي يا أستاذة نادية؟ ترجعي جوه. وأنا بصيت فيه وقلت له بصدق: مش قادرة أنام لوحدي الليلة. جملة بسيطة بس صعب قلتها، لأني اتعودت إني ما أقولش إني محتاجة حد. أحمد ما ادهش، ما اتضايقش، ما ضحكش، بس فكر. شفته بيفكر بجد. وبعدين قال: أنا هقعد في الصالة على الكرسي، ما هخرجش من البيت لحد ما الصبح يجي، وإنتي تنامي في أوضتك. وقبل ما رد قال: ده شغل، زي ما الحارس بيقعد على الباب، أنا هكون الحارس الليلة. وكأنه بيقول الكلام ده لنفسه قدر ما بيقوله ليا. وقلت له: شكراً يا أحمد. وفتحت له باب الصالة. في البداية كنت فاكرة إني هرجع لأوضتي، إنه هيقعد في الصالة وأنا هنام، بس الأوضة كانت بارزة الليلة أكتر من المعتاد. الصمت فيها كان نوع من الوجع. نزلت المطبخ، عملت كوبايتين شاي، واحدة ليا وواحدة ليه، وجبتهم في الصالة. بصلي بدهشة خفيفة لما شاف الاتنين، بس ما قالش حاجة. جلست على الكنبة الكبيرة وهو على الكرسي على ناحية الباب، والشمعة، شمعتي الصغيرة بتاعت الفانيليا اللي بشعلها الليل من سنين، كانت مضوية على الترابيزة بينا. الكهرباء كانت خافتة، والبيت في الخارج كان ساكت، والريح كانت بتلعب في أوراق الجنينة بصوت زي التنفس. في الأول ما تكلمناش، كل واحد فينا شايل كوباية الشاي وبيبص في نقطة مختلفة، والصمت ما كانش مزعج، كان مريح بطريقة غريبة. وبعدين بدأ هو: انتي كنتي بتخافي من الظلام من إمتى؟
قلت له من وأنا صغيرة من بيتنا القديم في الإسكندرية كان في أوضة مش واخداها خاطري، وأمي كانت بتقول مفيش حاجة وأنا كنت أعرف إن في حاجة. ضحك بهدوء، مش ضحكة سخرية، ضحكة فيها حنان. وزوجك كريم كان عارف وكان بيفضل صاحي أحياناً لحد ما نام. صمت وبعدين قال ده حب. جملة بسيطة بس وجعتني وفي نفس الوقت ريحتني، إن في حد بيفهم إن ده كان حب. أنت بتحن على أهلك هناك في قنا كل يوم، بس بتيجي هنا عشان ولادي محتاجين. الحياة مش بتسأل عن الحنين. وكنا بنتكلم بهدوء وبعمق زي ما بيتكلم حد مريح مع حد مريح، مش تعارف، مش جملة جنب جملة. بنتكلم زي ما بتتكلم الحياة الحقيقية. حكالي عن الأرض في قنا وإزاي بيتمنى يزرع فيها. حكالي عن ماجدة مراته وإنها ست صبور ومش بتشكي من غيابه. حكالي عن ريم الصغيرة اللي في آخر مرة كلمته فيها بالتليفون قالت بابا موين، تقصد بابا فين. وعيونه لما حكى عن ريم فيها حاجة جميلة صعب توصف، حاجة زي البحيرة الهادية. وأنا حكت له عن محمد وسارة وعن الدرجات اللي كنت بتعلمها لهم لما كانوا صغيرين، وعن يوم محمد في الجامعة لما اتصل بيا ساعة الفجر يقول لي ماما ما قدرتش أنام من غير ما اتصل بيكي. ولما قلت الكلام ده عيوني دمعت من غير ما أقرر أدمع. وأحمد ما قالش لا تعيطي ولا كوني قوية، قال ده معناه إنك عملتي شغلتك صح. وكده عدت الساعات من غير ما نحف، من غير ما نتفق على حاجة، من غير ما نقرر إننا هنتكلم أو هنصمت. وعند الفجر نمت جالسة على الكنبة بدون ما أحس. نامت من غير دواء، نامت من غير خوف. نمت أول مرة من سنة من غير ما أعد لحد 100 وأنا مغمضة عيني. ولما صحيت الشمس بانت من ورا الستاير، وأحمد كان لسه قاعد بيبص في التليفون بهدوء، والكوباية اللي جاله كانت فضلت دافية. الصبح دخل البيت بهدوء، والضوء اللي جاء من الشباك كان ذهبي خفيف. وأنا لما فتحت عيني ولقيت نفسي نايمة على الكنبة، أول لحظة ما تذكرتش إيه حصل. أول لحظة حسيت بالراحة بس، وبعدين تذكرت وقعدت بسرعة. أحمد كان قايم عند النافذة بيبص بره. لما سمع حركتي اتلف بهدوء وابتسم ابتسامة بسيطة، مش ابتسامة أكتر من اللازم، بس اللي فيها الصبح جه، انتي كويسة، مفيش حاجة. قمت وعملت القهوة، وفي المطبخ وقفت قدام المية، والأفكار بدأت. الأفكار اللي بتيجي مع الضوء وبتاخد مكانها بدال الهدوء اللي كان الليل. إيه اللي حصل؟ ما حصلش حاجة، صح، ما في حد قال حاجة غلط، ما في حد تعدى حاجة، بس في حاجة بتتكون جوه، حاجة زي الدخان، مش نار بس دخان. وأنا عارفة إن الدخان ما بيجيش من غير نار. جبت القهوة وجبت له كمان وجلسنا، وكان في صمت من نوع تاني. الصمت ده كان فيه وعي، كل واحد فينا واعي إنه موجود قدام التاني. قال لي محتاجة حاجة قبل ما أمشي؟ لا شكرا يا أحمد، هروح أصلح نفسي وآجي الشغل في الميعاد. قام ولبس جاكيته، وعند الباب وقف ثانية وبصلي، مش نظرة طويلة بس نظرة فيها كلام مش اتقالش. وأنا رديت عليه بنظرة نفسها ومشي. وأنا فضلت في المطبخ والكوباية بتاعته لسه دافية في ايدي. وقفت كده مش قادرة أشيلها. جلست على كرسي. أنا في الغالب ما بجلسش على كرسي، بجلس دايما على الكرسي التاني، بس في الصبح ده جلست على كرسي من غير ما أفكر. وفكرت في إنه راجل شريف، وإنه محب لأهله، وإنه ما طلبش مني حاجة ولا أي حاجة، وإنه راجل من نوع مش كتير بتلاقيه. وفكرت إن ده بالظبط المشكلة، إن الرجالة الصعبة اللقاء هم بالظبط اللي بتتعلق بيهم من غير إنك تقرر. ما كانتش خيانة، ما كانش أي حاجة رسمية، كانت بس إحساس بيتكون. وأنا عارفة إن الإحساس ده لو ما اتعامل معاه صح هيبقى مشكلة، بس في نفس الوقت في حاجة تانية كنت حاسة بيها، إني من سنة ما حسيتش بيها. وده كان أصعب جزء، مش الإحساس. أصعب جزء إن الإحساس ده كان يعبر عن حاجة أنا مش محتاجة أعترف بيها. الأسبوع اللي بعد الحادثة عدى عادي ظاهرياً. أحمد جه الصبح وراح الظهر، بنتكلم في حاجات بسيطة، إيه في زحمة، وين بروحي، متأخرة إزاي، كل حاجة عادية. بس العادي كان صعب، لأن في يوم الجمعة بعد كده ما رجعتش بدري، كنت في بيت خالتي على العشاء. ولما دخلت السيارة الليل الساعة 12 كان في صوت في جنينة البيت، صوت زي خشخشة. وأنا بدل ما اتصل بحد تاني اتصلت بأحمد. ومن وقتها بقى في نمط، مش كل ليلة، مش بشكل مقصود، بس في أيام معينة، لما الخوف يكون أكبر من اللازم، لما البيت يبان أكبر من اللازم، لما الصوت اللي في دماغي بيتكلم بصوت عالي جدا، كنت أتصل وهو كان بيجي.
وبقينا بنتكلم، مش دايماً عن حاجات عميقة، أحياناً بنتكلم عن أفلام قديمة، عن أغاني الزمن الجميل، عن وصفات أكل، عن أسماء أماكن في الأقصر. في يوم كملنا ليلة كاملة بنتكلم عن الفرق بين زرع القمح وزرع الذرة، ودي كانت ليلة من الليالي اللي فضحتني مع نفسي، لأني حسيت بسعادة حقيقية وأنا بسمع كلام عن الزراعة، وأنا اللي ما شلتش فلاحة في حياتي. وفي ليلة قال لي: أنتي بتخافي من إيه بالظبط؟ من حاجة ولا بره؟ بصيت فيه وفكرت وقلت له: الاتنين. ما سألش أكتر، بس في عيونه كان وعي، وأنا ما حبيتش وعيه لأنه كان أكتر من اللازم. في ليلة تانية جه وأنا كنت عيانة، زكام بسيط، وهو جه وشاف إني مش كويسة وقال: عندي عسل من عند ماجدة، بعتهولي مع شغلانة جت من القرية، تحبي؟ قلت له: ماجدة بتبعتلك حاجات؟ قال: دايماً، بتقول إنها خايفة إني ما باكلش صح هنا. وأنا وقتها حسيت بحاجة، مش غيرة، مش بالظبط، حاجة أصعب، حاجة إني احترمت ماجدة أكتر من معرفتها، وفي نفس الوقت وجعت أكتر لأن في حد بيحبه بالبعض وهو موجود جنبي. وده كان واضح في عيني من ساعتها، واضح إني بدأت أفكر في حاجة مش من حقي أفكر فيها، وبدأت أسأل نفسي لو أنا كملت في الطريق ده هيبقى إيه؟ مفيش جواب كويس، كل الأجوبة بتوصل لمكان فيه وجع، وجعه مراته، وجعه أولاده، وجعي أنا. وبدأت أفهم إن الليلة دي اللي بتقعد فيها وإحنا بنتكلم هي أجمل حاجة بتحصل لي من سنة، وإن ده بالظبط هو المشكلة. كانت الليلة الأخيرة في الأسبوع الأخير من الشهر الخامس، كانت ذكرى وفاة كريم ب5 أيام، وأنا كنت في الفترة دي دايماً بقع في وجع عميق، مش بكا، مش ضجيج، وجع ساكت، وجع بيدخل الحجرات اللي في جوايا من غير إذن. الليل ده كنت قاعدة في الصالة، النور مطفي، الشمعة مضوية، والراديو في مكان بعيد بيعزف ألحان قديمة بصوت منخفض. أحمد كان خرج بعد العشاء يجيب دواء من الصيدلية، كنت عندي صداع وطلبته يجيب لي حاجة، ولما رجع لقاني قاعدة في الظلام وما قالش حاجة، وضع الدواء على الترابيزة وجلس. والصمت ده كان من نوع تاني، مش الصمت المريح، صمت فيه وزن، صمت فيه كل الكلام اللي ما اتقالش على مدار شهور. وبعد فترة قلت له: أحمد، أنا خايفة. من إيه؟ من نفسي، من الحاجة اللي بتبقى جوايا لما بتيجي هنا. صمت طويل، أنا كمان. وكلمتين دول وزنوا على قلبي أكتر من أي جملة طويلة. الريح بره كانت شديدة، والشمعة بتتعمل فيها، والظل بيتحرك على الحيط، وفي لحظة قربنا من بعض، مش بقرار، مش بنية، زي ما القلب بيتحرك لوحده لما يلاقي دفى. إيدي انتقلت لجنبه ولمست إيده، وهو ما رفعش إيده، وفضلنا ثواني مش أكتر، وبعدين هو اللي ابتعد، وأنا اللي قلت له: مش صح، وهو قال لي: عارف. وقام وقف عند الباب وما قالش حاجة، بس في وقفته كلام في ظهره وهو مضروع عليا كلام كتير. وبعدين اتلف ببطء وقال: يا أستاذة نادية، انتي ست طيبة، وانتي مش لوحدك، بس أنا مش الحل. وأنا ما ردتش لأنه كان صح. خرج ودوى الباب في الليل الهادي، وفضلت وحدي، وعيوني دمعت، مش عياط، دموع بيجوا من مكان في الصدر مش قادر يحبسهم. في الأسبوع اللي بعد ده بعت رسالة على التليفون، كتبت له: أحمد، هتكون أفضل ليك لو اشتغلت مع حد تاني، أنا هكلم الوكيل، مش عشان في حاجة غلط، بس عشان في حاجة ممكن تبقى غلط لو ما تصرفناش صح. رد بعد ساعة: فهمت، ربنا يحفظك يا أستاذة ويستي بالخير. وده كان آخر كلام. أحمد مشي ورجع لأهله، ورجع لقنا، ورجع لماجدة وعادل وحمدي وريم الصغيرة اللي ما بتتكلمش كويس بس بتفهم كل حاجة. وده الكلام الصح، حتى لو وجعني، حتى لو فضلت ليالي بعده بفكر في الكوباية اللي كانت بتفضل دافية على الترابيزة. دلوقتي بعد أشهر كتير بقدر أحكي، مش عشان الحكاية خلصت، الحكايات زي دي ما بتخلصش، بتفضل في مكان جوه زي أثر قديم. بس بقدر أحكي، أنا ما خونتش، ما عملتش حاجة، ما تعدتش خط، بجسدي وبكلامي ما تعدتش. بس القلب مش بيسألك إذن لما يتحرك. والسؤال اللي مش بيمشي من دماغي هو: هل إنك تحسي بحاجة جريمة؟ هل إن قلبك يتعلق بشخص ما بينقصكيش ده وحده يعتبروكي غلطانة؟ أنا أرملة، عندي 38 سنة، وحيدة، خايفة من الليل، ومحتاجة أمان. هو رجل شريف
بيحب مراته، بيحب أولاده، وبيكدح كل يوم على أهله بكرامة. الاتنين ما عملناش حاجة، بس الاتنين خسرنا حاجة. وأنا مش عارفة إيه اسمها. الناس في مجتمعنا بتشوف الأرملة الغنية وبتقول ما شاء الله ما بينقصهاش حاجة، مش بتشوف إنها بتنام بالنور لأنها خايفة من الظلام، مش بتشوف إنها بتحكم الباب وتعد لحد 100 عشان تقدر تنام، مش بتشوف الكوباية اللي فاضلة على الترابيزة أسبوع كامل لأنها مش قادرة تشيلها. الناس بتقول عندها كل حاجة ومش شايفة إن كل حاجة ممكن تكون فاضية من جوه. اللي اتعلمته من الليالي دي إن الوحدة مرض مش ضعف، مرض حقيقي. وزي ما الجسم محتاج دواء، القلب محتاج دفى. ومش عيب تحتاجي، العيب إنك تعملي الحاجة الغلط عشان توفري الدفى ده. وإن الرجل الشريف موجود، وإن الخطوط الموجودة موجودة لأسباب، وإن أجمل أنواع الشهامة هي إنك تحسي بحاجة وتختاري تبعدي عنها. وإن أنا لازم أتعلم إزاي أكون مع وحدتي من غير ما أبحث عن ملاجئ ممكن تأذيني أو تأذي حد تاني. ده مش سهل، بس ده الصح. واللي خلاني أحكي الكلام ده دلوقتي مش عشان أتبرر، عشان أسألك أنت، لأني ما لقيتش جواب. هل أنا غلطانة لأني حسيت؟ هل الخوف من الظلام عذر كافي؟ هل الوحدة بعد الفقد بتدي الحق في حاجة؟ وهل لو كنت في مكاني كنت هتعملي نفس اللي أنا عملته؟ هتقفلي الباب من الأول؟ هتاخدي الإحساس ده وتحطيه في درج وتمشي؟ ولا هتفعلي ما فعلته أنا حكيت عليك كل حاجة، ما خبيت ولا جملة. دلوقتي الحكم عندك، هل كنت على حق أم على خطأ؟ قولي في الكومنت، قولي رأيك، لأني والله محتاجة أعرف إني مش لوحدي في الإحساس ده.